لا خدمة لا صدمة، كاع العام وانا قاعد بهذا الحيط اللي كاش نعيطي عليه. ايه شكون اللي نغات عليه يسمع ربي شرا او شكون انا اروح شنو هالك هالك هذا ورا النايض قوها طايبه، هذا هو خص تعرف بيه. ايه الحاج كي داير؟ بابا ça va غاية لا ولا لا؟ الحمد لله. شعل شعل خلينا ندورو صاحبي. ديما كاش هاد ما عنديش. عليك دير كيما هذا. لا طري سنة دخلها غير ماكله وتدوري. عجبتك اصاحبي قاعد كان وحده تنوض، انا فطور مانيش حاق عليه، راني ندخلها غير بيض وخبز قريب كم يبوسوا بيه لك حد. كاع كيف كيف انا طيبت لي البارح مقارون، اليوم مقارون، دخلت عليا غير مقارون. غادي تسمن. غادي يقول لي عيطوني مقارون وربك وعطاو تعاودي. شد لي خدم بلديه. لا لا هذا راه خدم trafic. خدم trafic انا، انا وجه trafic انا اللي كاع النهار نتوما قابين حيوطه ميزيريا كحلة. مال هذا؟ انا مريض انا اقسم بالله. دوش بس على بالك. والله غير من خويا جاي يتعدان وكاع يضرب الزبره، خو مريض هذا. مريض هذا هبل. مريض مهبول هذا. انت المهبول هذا، راه رافد كواعد هذا، هذاك شمار يجري على خدمة ولا كاش affaire ولا. اروح اروح oui اي غادي نشيتو له الا ما نشوف واش كاين ما فاهم. اروح اروح. ايه محمد انا بشي كلبك هنايا، انا بشي كلبك تقول لي روح اروح، وروح خرج dossier تاع البطالة كيما سيادك، وهذيك تاع روح اروح هاك هذه. Oui c'est un malade. زبان الزوجة التهاب جلدي حكمني بحينك. انا اقسم بالله انا نسيت معاك. حاب يسقسيك هذيك بطاله شاول هذه ما فهمت، انا قاعد نسيت تهضر عليها في ال télé برا، فهمني شكيت. كيش هذه فاهماني؟ خرج شهادة ميلاد شخ لوكو فوتوكوبي قاعد زيادة وما تنساش تخرج شهادة الوفاة، خاصك تكون ميت باش يعطوها لك، ولا عطاوها لك روحوا ولد la mairie سيادك خرجوا كملوا. oui قلبال شحال غادي يديو شحال؟ شوف لك السي محمد ما تقوليش قلباز، انا ما سمونيش قلباز، انا يدو 1,300,000، انا غير في وجه بوك وكاع راني نقول لكم وراك هذه تاع قلباز. انا اقسم بالله ما يجمل، والله ما يجمل. انت ضربك وانا كتصوني لي في ودني. صح 1,300,000. اي بيسقسيك امين. انا كون ندير هاد ال dossier تاع بطاله 1,300,000 نولي نديها، اي ونتزوج مرتي تولي تديني 1,300,000. تما بطاله مع بطاله. بطاله ونجيبو باطل، نجيبو تسمي باطل، تما انا مليحة غير هكا الدراهم يدخلوا والله la bonne affaire. وانا عندي شوف كاين ياسمين، كاين حورية غادي دير الركاك، وكاين شيماء وهذيك الخياطة. صاي سيب مليحة والله la bonne affaire. اي خرجوا دوسيات ماليني. اي الاسلامي وقطع بطاله يجروا على الصوالح، الشعب يموت على الباطل، وكان يسيبوا غير ياكدين والدراهم يدخلوا.